بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم طلبة رابعة ابتدائي وأولياء أمور سنة رابعة ابتدائي، وفي تقييم جديد من تقييماتنا الأسبوعية. تقييمنا النهاردة تقييم السابع في مادة الدراسات الاجتماعية. يلا معايا نشوف الأسئلة ونشوف الثلاث ورقات اللي احنا بناخدهم. أول ورقة عندنا ورقة عمل الحصة، الدرس الثالث، السياحة واقتصاد بلدنا. السؤال الأول: اكتب كلمة صواب أمام العبارة الصحيحة وكلمة خطأ أمام العبارة غير الصحيحة. عند زيارتك لأهرامات الجيزة فأنت تقوم بسياحة دينية. طبعا العبارة غلط، دي سياحة ثقافية. بزور الأماكن التاريخية يبقى سياحة ثقافية، يبقى العبارة غلط. زيارة البحر الأحمر للتمتع بالمناظر الخلابة تعد سياحة ثقافية. طبعا العبارة غلط، دي سياحة ترفيهية. أماكن البحار دي سياحة ترفيهية. 2. مكتبة اسكندرية من أماكن السياحة الثقافية. طبيعي طالما فيها مكتبة وفيها كتب يبقى سياحة إيه؟ سياحة ثقافية. يبقى العبارة إيه؟ العبارة صحيحة. السؤال الرابع: حماية الشعاب المرجانية في مصر من أحد أهداف السياحة المستدامة. طبعا حماية الشعاب المرجانية والحياة البرية، العبارة صحيحة. السؤال الثاني: صنف كل مما يأتي في الجدول حسب نوع السياحة. هناخد السياحة نوعها نكتبها تحت اسم السياحة بتاعتها، بس احنا هنكتبها فوق. رياضة الغوص في البحر طبعا سياحة ترفيهية. مهرجان الإسكندرية السينمائي دي سياحة مؤتمرات ومهرجانات من اسمها. المتحف القبطي طبعا سياحة ثقافية. معرض القاهرة الدولي للكتاب طبعا سياحة مؤتمرات ومهرجانات، لأنه معرض أو مؤتمر أو مهرجان يبقى مؤتمرات ومهرجانات. مكتبة اسكندرية ثقافية. حمامات كيلوباترا أو عيون بسميها علاجية، يعني حمامات يا إما عيون يبقى علاجية. مؤتمر شباب العالم في شرم الشيخ يبقى سياحة مؤتمرات ومهرجانات. عيون موسى طبعا سياحة علاجية. نشوف الورقة الثانية، ورقة الواجب المنزلي على الدرس الثالث، السياحة واقتصاد بلدنا. السؤال الأول: اختر الإجابة الصحيحة مما بين القوسين. إذا رغب أحد أصدقائك في قضاء أجازة ترفيهية فيمكنك توجيهه لزيارة. طالما ترفيهية يبقى هيروح فين؟ مدن البحر الأحمر، يبقى مدن البحر الأحمر. توجد المناظر الخلابة والشعاب المرجانية في مدينة، طبعا في مدينة إيه؟ في مدينة شرم الشيخ، لأنها هي الموجودة على البحر الإيه؟ على البحر الأحمر. زيارة خان الخليلي تعد سياحة. طبعا خان الخليلي من أنواع السياحة الثقافية، يبقى سياحة ثقافية. السؤال الثاني: ماذا يحدث إذا لم تشارك مصر في المبادرات الدولية لحماية الحياة البحرية أو البرية أو الشعاب المرجانية؟ لو مصر ما شاركتش إيه اللي يحصل؟ لم تدعم مصر السياحة المستدامة. يبقى مصر مش هتدعم السياحة المستدامة، لأن من أهداف السياحة المستدامة حماية الحياة البرية أو البحرية. لم تستخدم مصر التكنولوجيا في التسويق السياحي. ايه اللي كان هيحدث؟ لم يتم تنمية السياحة، ولم يتم زيادة أعداد السياح ولا زيادة الدخل القومي. يبقى لم يتم تنمية السياحة في مصر وزيادة عدد السياح. التقييم الأسبوعي 3 مجموعات. المجموعة الأولى بما تفسر زيارة السياح لبلدنا مصر. ليه السياح بيزوروا بلدنا مصر؟ لأغراض متعددة وأهداف متعددة، مثل التنزه والترفيه وزيارة الأماكن التاريخية وللعلاج.
2. دلل على صحة العبارة التالية. اهتمام مصر بالتنمية السياحية. عايزين دليل ان مصر بتهتم بالتنمية السياحية، حيث قامت مصر ب 1. إنشاء القرى السياحية والفنادق لمين؟ للسياح. 2. صيانة المناطق الأثرية وترميمها. 3. تطوير وسائل النقل والاتصالات. 3. ما الأثر الناتج عن، يعني ما نتائج تعدد المناطق التي بها مناظر طبيعية خلابة في مصر. عندنا مناطق ياما، أدى إلى إيه؟ أدى إلى توافر السياحة الترفيهية في مصر. 4. ما العلاقة بين السياحة والاقتصاد المصري؟ طبعا السياحة بتدعم الاقتصاد المصري عن طريق إن هي بتقدم فرص عمل للشباب، وبتزيد الدخل القومي، بتساهم في 12% من الدخل القومي. يبقى السياحة تدعم الاقتصاد المصري من خلال توفير فرص عمل للشباب والمصدر الأول للعملات الأجنبية. 5. ما المقصود بالدخل القومي؟ الدخل القومي الدخل اللي بتحققه الأنشطة الاقتصادية خلال عام. يبقى هو الدخل الذي تحققه الأنشطة الاقتصادية في عام واحد. المجموعة الثانية، بما تفسر. أهمية مناطق العيون الكبريتية والرمال الساخنة. مهمة ليه مناطق العيون الكبريتية والرمال الساخنة؟ للعلاج والاستجمام كما في جنوب سيناء أو في واحد سيوة. 2. دلل على صحة العبارة التالية. يوجد في مصر سياحة علاجية، حيث يوجد مناطق كثيرة في مصر زي مناطق في جنوب سيناء وواحد سيوة للاستشفاء أو للعلاج بالمياه الكبريتية والرملية أو الرمال الساخنة. نشوف السؤال اللي بعده. ما الأثر الناتج عن وجود العيون الكبريتية والرمال الساخنة في مصر؟ أدى إلى وجود إيه؟ أدى إلى وجود السياحة العلاجية. يبقى أدى إلى وجود السياحة العلاجية. السؤال اللي بعده. ما العلاقة بين واحد سيوة والسياحة العلاجية؟ حيث يوجد في واحد سيوة مياه كبريتية أو مياه معدنية للسياحة. من مناطق السياحة العلاجية واحد سيوة للاستشفاء بالمياه الكبريتية. ما المقصود بالسياحة المستدامة؟ السياحة التي تهدف إلى الحفاظ على البيئة والموارد الطبيعية. يبقى هي السياحة التي تهدف إلى الحفاظ على البيئة والموارد الطبيعية. المجموعة الثالثة، بما تفسر. أهمية السياحة. السياحة مهمة. إيه أهمية السياحة؟ 1. بتوفر فرص عمل للشباب. 2. تزيد الدخل القومي، بتساهم ب 12% من الدخل القومي. المصدر الأول للعملات للعملات الأجنبية. السؤال الثاني. دلل على صحة العبارة التالية. دعم مصر للسياحة المستدامة، حيث تقوم بترشيد استهلاك الطاقة والمياه. تاني حاجة الاعتماد على الطاقة النظيفة، وبرضو حماية مناطق الشعاب المرجانية والحياة البحرية. دي كلها للسياحة المستدامة. ما الأثر الناتج عن استضافة مصر للعديد من المؤتمرات؟ أدى إلى ازدهار سياحة المؤتمرات والمهرجانات في مصر. السؤال الرابع. ما العلاقة بين السياحة والشعاب المرجانية؟ حيث تهتم السياحة المستدامة
بحماية الشعاب المرجانية في البحر الأحمر، حيث أن السياحة المستدامة تعمل على حماية الشعاب المرجانية في البحر الأحمر. آخر سؤال معانا النهاردة: ما المقصود بالسياحة العلاجية؟ هي سياحة تقوم على زيارة المناطق المياه الكبريتية والرمال الساخنة في جنوب سيناء وواحد سيوة. يبقى سياحة تتمثل في زيارة مناطق العيون الكبريتية والرمال الساخنة للعلاج. وبكده أبقى خلصت معاكم تقييم الأسبوع السابع. تابعوني في بقية التقييمات. مع تحياتي مستر جبر.